في فيديو اليوم اخذت الشباب ورحنا العنيزة، رحنا نستكشف المدينة. تخيلوا وش صار. ما ادري اليوتيوب هو الحين صار كذا، ما ينفع اسوي مقدمات، فحبيت اسوي hook. يعني يدق علي سعد المحسن. احنا بننام ها في السيارة، انت اللي بتسوق ترى. 3.5 ساعات عينك على الطريق وتسولف معي. والله سق، اسمع اقسم بالله سق امها. انت اللي بتسوق يا حبيبي اقسم بالله انزلك في البر. اسمع، بتسوق انت وعباد. اعطيك كفين تمشي سيده، الحين توقف تجيب قهوة وتمشي سيده قدامي. لا اقول الحين لل vlog، الحين قاعد يصور ال vlog، اقول لل vlog امس وين كنت؟ فيني نوم يا اخي، صحينا بدري انت راجل. بدري ليه؟ الساعة 11:30 ما تصلي الجمعة؟ لا شارب ورش على الفاضي. حلوة المحاولة، بس انا يا حبيبي انا ماني سواق، انا صانع محتوى، انا اجلس واصنع محتوى في السيارة. يلا فوضى، يحسبون الدنيا سبهلله. امس فالين امها والحين ما يبي الدوري. هذا مو diet مبدئيا. انا كذا اوقع على الصباح. سلم علي واخر بس. المهم او صح intro. السلام عليكم، معكم بداية مقطع جديد. اليوم رايحين عنيزه ديرة امي. نعم، عمري ما رحت القصيم، فراح يكون vlog. ما اعرف صراحة، ما اعرف ايش في هناك، ما اعرف، بس راح نستكشف. ولا برونو ايش تبي انت؟ يا الله يا الجنة. إيه. الشنطة يا ولد. كح بعد، مرض، في مرض، في امراض هنا. استاذ سحس، اول شيء السلام عليكم، ثاني شيء ممكن تجلس ورا علشان ال vlog. مشينا مشينا. يا عمري ركان يا عم. إيه؟ واغني جدة غير حلوة بثقافتها، حلوة باختلافها، لفيت يا بلاد. عمري يا عمري الحمد لله. شوف ها هنا هنا لا قالك تربية يسلم، مو نفس بالله استاذ عباد. يا اخي ذا صحينا من بدري يا اخي، احنا صلاة الجمعة. خلاص فيني نوم يا عزيز، اطلع ورا. حلو vlog اليوم، يعني بدايته ما اعرف كيف راح اتصرف مع الانسان هذا. وكان بنوقف نرميه في البر بعد شوي. صح بعد. شوف شوف اصلا طول الوقت قاعد يسوق الغطاء برا السيارة. يلا يا بابا انا رايحين يا عيال، مشوار هنا قريب، ما بنطول ما بنطول. وش ذا من كاب قهوة هنا؟ يو حلو حلو كذي، ما نحب كذي. طيب هنا في ملابس نرميها ورا. يا حمار غسل سيارتك الثانية. اي والله غسل سيارتك. 3.5 ساعات لا تتكلم معي. طيب فيك نوم ما سحس، المفروض نايم هنا ورا كذا. شوف ظلام هنا، في ظلام هنا. شوف ها انت الحين امس دق علي وانا فاتح بث. طيب قفلت في وجهك. اصبر انت وش قلت؟ سحس بعد يدق. الو زين شعرك تكفى يا اخي، اقسم بالله لا استلمك محتوى ساعتين نطلع ماضيك الاسود. اي اي، فعشان كذا امسك جوك، قفل جوالك وروح نام. يلا قلت عدل شعرك. اي شعر خايس امس في البث نازل لين هنا. ايش هذا شعر؟ طيب شوف الحين شعرك كيف، والحين شعرك كيف. زي الخير. جايب معي هات. رايحين عنيزه. عنيزه وش تعني لك؟ ديرة امي. امي اسمع، في قوانين لازم نحطها من الحين. وش تعرف عن عنيزه اول شيء قبل القوانين؟ عنيزه؟ نار على العلم. دارس امس، دقيقة اطلع ال notes. hello. I'm doing great. Thanks for asking. If there's anything on your mind ما or سألت. something. teach me about قصيم عنيزة. Of course. So, Al Qasim is actually a region in Saudi Arabia, and it's kind of known for being a heartland for the Aniza tribe. Basically, a lot of the Aniza historically settled عمي سدي حلق، ما اعرف شيء انا عنيزة الصدق. انا اعرف عن عنيزه اكثر منك. مديك يعني تعطينا شوي. فكري جوجل. ما في جوجل، بسرعة تفضل. تكلم عن القصيم بشكل عام. القصيم region تنقسم قسمين. ليش قلت القصيم region؟ حسيت لازم اسمع عشان تخليها يعني الناس تثق فيك، تتكلم شوي انجليزي شوي عربي. القصيم فيها بريدة وعنيزه. ابي دوار السعادة وقف. لا توقف له في اي مكان. ابي دوار السعادة. لا جوعان يا عيال. طيب القصيم منطقة هي واحدة من اهم، اسمع هي واحدة كان حاط على جوال النصر. خلنا نضحك. اسمع القصيم تلقب بسلة غذاء المملكة، تخيل فيها سكري خلاص البرحي، يعني فيها تمر خلاص بيصير سلة غذاء. يقول لك عنيزة معروفة بالثقافة والفعاليات والتراث. الله والله العظيم. طيب ايش طبيعتها ومناخها تدري؟ مناخها صحراوي حار صيفا وبارد نسبيا شتاء. طيب اسمع اسمع رجع المايك. القصيم معروفة بخيراتها، نعم، بالتمور والتراث والعادات والتقاليد. وش ذي يعني؟ اقسم بالله حتوحشك. ترى على فكرة معلوماتك غير مفيدة اذا ما تدري. انت كلك غير مفيد. شوف مبدئيا بهالسفره بنحط قوانين، اشياء تقدر تسويها، اشياء ما تقدر تسويها. اول شيء ممنوع اي احد في السيارة هذه ينام. هذا اول شيء، اي احد ينام بينضرب مني انا وولد خالتي. انا والله كلارنس عليك وياك جدهم بعدين. ذبة هذه الجيل الجديد بس يفهمها، بس هذا مغبر فهمت؟ ما يعرف الذبة دي. حلتيته والله زي لا انا حلتيت. بقول لك شيء، انت ولد خالتك ايه ايوه بنام واعلى ما بخيلك اركبه. طيب ما قد عمره احد نزلك من سيارتك وضربك. صراحة لا. تصير اليوم انا بصيدليه، حتى في قانون ممنوع كريمات في السفرة. الله عيب، ايش لابس؟ كنا انا في ذاك ال photoshoot ولا حاط عايز استهبل. بيض. حاط عايز على طريق سفر شكل بيض. ممنوع نوقف اي محطة عشان الحمام. تبغى محطة عشان تشتري من السوبر ماركت عادي، عشان حمام ممنوع. اسمع تراك على فكرة انت خوالك قصمان بس ما تعرف تتكلم قصيم. طب انت لا تعرف لا تتكلم لا قصيمي ولا عربي ولا انجليزي. انا ما يهمني. احنا وانت داخل محطة تدور صيدلية. هذه السفرة راح تكون سفره صعبة، ان شاء الله تعدي على خير. تحية رابح بس. خلاص. يسألوني عليك، يسألوني عليك لسه ولا يا حبيبي حاسس بيك يا حبيبي أسأل عليك. صور صور منظر، صور. شف شف. يعني احنا فله وعايشين حياتنا. طف طف الاغاني، طف طف. لا طف الاغاني، طف الاغاني، طف الاغاني. حط لي deep production بس لا نطير يعني يا ليت. يماي. اول واحد ايوه. dialer. اوف حط dialer، حط dialer. نحب هذا ال dialer، هذا ال dialer زين، هذا ال dialer نحبه. ناوي فوق، ناوي فوق، اللي فوقها جيبه. صوتك وانت ادري قربك الفه يا نقي. نضحك يشيل صوت دمي ذاعبت نظري انا واسوي number 1. اي والله ما في بنزين. فوق الخطر يمكن نسيب بس طموحي. ناوي فوق، ارمي رمحي واصيب اصيبه كيف اغيب، والعقل ناضي عاقل مستحيل. حاولتي وقت استعراضي خلاها تبرق وترعد نجمه في سماها. انا في prime ي يا baby زي ما زاضي، كيف production على البيت فاطلب ربك العون. عورتي راسي دموعي كاسي ويانا سويت اللي لها بس طموحي. والله وصلنا ما ادري محطة ما ادري وين، شوي انا راح استولي على القيادة. وين رايحين؟ ما ادري انا وين، امشي امشي. طبعا واضح ان المحطة هذه جدخ فيها ماك، فيها كنتاكي. نروح السوبر ماركت. تبي شيء من التسالي؟ تبي؟ اي بطني بعد شوي، بطني والله ما وقف محطة. ايش تبي؟ انت ايش تبي؟ تبي بسكوت ابو ولد؟ ترى صار عنده عيال مبدئيا. ونعم والله. او انه شيب ما ادري، الزبدة مرة قديم. اقول بالله عطني مويه. تبي لبوبو. لابوبو سناك؟ يبغى يشرب C4 ذا مجنون. لا ما ادري وش ذا. لا وايد حق الجودزيلا. اشرب عادي، اقعد حك حك. ابغى جيب مويه اول شيء. جيب هذه؟ نوفو. يا ريتك جايب سله يا بدر. احنا كم واحد اصلا؟ أربعة؟ خمسة، احنا خمسة. جبت سلة؟ Prime KSI sponsor me please. We made a video together 2016. Sponsor me. First Saudi YouTuber to sponsor please. امسك امسك ترى ثقيل. ناخذ Bugs Bunny معنا ولا بناخذ باتمان؟ باخذ باتمان معنا، باتمان باتمان. بس شوف في قمل باتمان. وين مين في السيارة؟ اللي غسل فم. لا بناخذ معنا باتمان. ليش ما تاخذ؟ ما تبي والله رهيب. ليش مطولينه بزيادة؟ ليش؟ ثواني. مبدئيا سوي حركات. لا فك راسك بذي فيلم. ايه في قوانين، في قوانين بالسفرة لازم تحترمها. وش؟ إذا ما احترمتها بشبك خشمك بغير مكان. كم عمره ذا بالله؟ كم الحركات تسويها ذي؟ قابل على الزواج. خلاص اعقل اعقل. ايش خلك ابوي؟ يلا يلا عيال يلا، قاعد ضيع وقت. يا شو اسمه ذا؟ تونغ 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 تونغ. Tung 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 sahur. دم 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 سهور. ناخذه معنا، ناخذه معنا. دق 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 سحور ناخذه معنا. النظارة حق السفرة ضروري. هذه. كيف؟ بدر اخذ هذه ولا اي واحدة اخذ؟ شوف تبي تصير style. هذه هذه جيمس يبا عبد الله. هذه. قولوا بتقود فينا. yep انا اللي بسوق. لا تكفى. ول okay يا جماعة، باقي تقريبا 34 دقيقة ونوصل عنيزه. القيادة صراحة ولا اروع، ساعتين زي الحلاوة، ونست الشباب. سحس نام فجاة، سحس لقيتها بالشنطه، ما ادري ايش يسوي بالشنطه. الحين يحسبوني خاطف واحد. يا جماعة ما في لوح، لازم نضيف لوح زيادة بالشارع الصراحة، ولا مطب انه اقول لك انه هنا في لفه. شوف هذا مثلا، هذا ليش يمشي كذا؟ هو مشكلتي، اسمع، هو مشكلتي انا كنت الحق هذا. شوف ايش قاعد يسوي ذا، تحت الطريق حيينا. ما عليك ما عليك قيادة. بس وش بتسوي بعنيزه؟ خيول، تاكل تمر وتاكل. والله امي قالت لي لا ترجع، ممنوع ترجع البيت من غير كرتون تمر، فعندنا مهمة اليوم ان نجيب كرتون تمر، كرتون كليجه. امي بعد تبي تمر. ابشر، تستاهل خالتي. قول لك هنا في جمال، طبعا بدر زي الجمل ما ينسى، ماسك علي اشياء من انا بسادس ابتدائي. سق سق بس سق. سوق. اقول سدها، خليني اسمع اغاني المغربية. يا جماعة 5000 like واروح الكويت، بسم الله صور vlog هناك. راح اكون لا no way my time my baby يبا داشين جو جديد. طالع من المكتب ماشي مشيت مدير ولد، ابشر بالسعد رفعنا لك جوك. okay يا جماعة، وصلنا المزرعة، ما شاء الله تبارك الله. هذه مزرعة مين استاذ سعد؟ الفهد. مزرعة الفهد، الله يزيدهم يا رب. اوقف يمين؟ يا الله الجنة، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا اجواء عنيزة يا جماعة. الله، والله الجو هنا خيالي. تدري وشو؟ بسوي donation بار في كيك. مزرعة بعنيزة، لازم انتم تساهمون فيها، كل واحد فيكم له زيارة، بس لازم تدفع $2. والمدخل كيف؟ المدخل بيكون فرعوني كبير، ذهب من فوق، ايه باين في نافورة، انا مسوي كذا مويه تطلع. كيف كيف؟ مويه تطلع. والله يعني في رجال، انا مش ايش قاعد تسوي، انا قلة ادب. راكان، كيف القيادة؟ قيادة عظمى. يا حبيبي. كنت بتدخلنا تراك. بس هو غلط واحد. غلطين غلطين. لا، غلط واحد. غلط الاول، الثاني عند اللفة. شوف، هم دائما يحاولون يسقطونك اذا انت كنت انسان عظيم، فانا نعم. يقول سقها. امشي امشي، بس الطقم الكويتي. يقول امشي. سقها، شوف ايش لابس حبيبي. شوف، مرتاح مرتاح. كنت في سنة 2018 اشهر سعودي موجود في المجال هذا، الموضوع ما نختلف فيه، صح؟ ما نختلف فيه. ترى على فكرة هذا الموضوع يعيده 16 مرة من 2018، يقول انا 10 واحد في السعودية. بس بس يا الباراشوت الباراشوت. يقول رجع دينك. اسمع، راح الدين. ما راح الدين. ابشركم، الرجال اللي سرق عزيز وهو حطها فيني، يعني طلع. انت قاعد متابعني بعد. اسمع، رجع فلوسي لا اقوم اضربك ضرب. انسرقت انا وانا صغير 130 الف. من واحد ثاني، مو من انا. العملية كانت من استاذ سحس وواحد ثاني. انا كنت وسيط. كان وسيط. السرقة. كم يسوم الجيب اللي هناك؟ اسمه رنجي. هذا رنج روفر. يقول لك الشاعر يا نورة، لا امزح امزح، نورة نورة كرهتني مبدئيا، الله يسلط عليك. طيب، يقول لك رحت المزرعة جيت أشم شوية هواء وطين، أنا مشوها بهالأيام رحت استخدمت فازلين، تعبان أنا من هالدنيا شاقي الله يعين، بدر تعبت وأنا أخليه ينحف رجع سمين. سلامتكم. We did it Joe, we did it. We did it, we did it Joe. يقول لك يا زين هالطلة، يا زين طق من نعيمي، كنت سحس بس من اليوم ورايح بسميك baby. سلامتكم. لا يسمعونا. لا ايه، ايش نبغى نسوي اليوم؟ نبغى في، يقولون في قهوة ببريدة إيه. معروفة وزحمة. ليش كل ما تروح سفره لازم تروح قهوة؟ لازم قهوة، قهيوة. تم، بس اسمع. نعيمي هذا بكم؟ صدق صدق، بدر تعال اجلس، وركان تعال اجلس، تعالوا، لا لا اجلس. ركزوا معي، مين اللي موكلنا؟ أنت. مين اللي موصلنا؟ مين اللي ملبسنا؟ مين اللي مونسنا؟ مين اللي مرقصنا؟ خلاص. مين اللي بغى يدخلنا؟ مين اللي بغى يدخلنا؟ انا بعد قول سالفتك. الزبدة، اسمع. المهم يا جماعة، اشتركوا في القناة، لازم تشتركوا في القناة، نبغى نوصل 10 مليون هالسنة، تتوقع نقدر نسويها؟ مو مهم، المهم اسمع، لازم لازم نتجاهل انا وانت، والله ترى هذا ما ينعطى. يا جماعة، امس سحس دق علي قال لي ما بنروح عنيزه، اقسم بالله بغيت اكسر حفل الجوائز. يا عيال، كان حفل جوائز فصل معصب، على عصبت. علي. قلت- ما حد يمزح معك. بغيت اكنسلك، والله العظيم بغيت ما- اكنسلك. الا المحتوى. ما حد يمزح معك. اي احد يتلاعب بالمحتوى افصل عليه، هذه لقمة عيشي. يا جماعه، سارقني في المحتوى وما اعطاني فلوس. سارقني 130 الف. لا، مو انا مو انا مو انا، هذه لازم تغيرها، لازم تغيرها قدام الناس لا، لا. باعترافك الشخصي. شوفوا، هو كان مساهم في العملية، فهو يعني لازم اقلها اقل يدفع 70,000. ليش لبست؟ تعويض، غير التعويض التعب النفسية. والفوائد. وتعبي انا اللي ما اخذت. والحين صار في VAT 15%، يعني لازم تدفع زيادة. خلاص اسمع، انا بقنع لك بس بشرط. تعطيني 30000 تاخذ 100000. ابشر بال 30 والله ترى ما اشوف وخري انت، ما اشوف الفلوس شيء ترى انا، يعني شوف انا متاكي معك وانت صارقني مثلا، بس دائما يقول لك احذر من الصديق. ايش دخل؟ ترمي جيب كل هذا حطها. لحظة لحظة، يعني تخيل انت الحين wait، تخيل الحين بتتزوج. ايوه سد حلقك بس. المهم اليوم عندنا فعاليات جدا جميلة، ودي اشوف اهل عنيزه، سمعت انه في كثير هنا يتابعني. بس ما اعطيتهم السبب الرئيسي ليش جيتك عنيزه. جيتي هنا لان هذه ديرة امي. نعم ديرة امي، عمري ما رحت لها، فاتوقع راح اسوي سلسلة اني استكشف مناطق السعودية. المنطقة الجاية اكثر منطقة يكتبون في الكومنتات بروح لها، وانت بتسوق. طبعا كل مرة نقول انت بتسوق وانا اللي اسوق. ايش اهدافك هذه السنة؟ انا؟ ما عندي والله. عشان كذا انت انسان سخيف. اسمع بدر، انت ايش اهدافك السنة؟ انا اقول ايه بالله خل راسي كبير زي الطماطه بالله يوسف. يا ابوي احترقت من الشمس. استرجل، جدك كان ياكل برجله. لا لا جد. مرحبا. وعليكم السلام. الله يحييك. الحمد لله. هذا تمر عنيزه؟ تمر القسيمه عنيزه يا عمري. خلينا نشوف. شفت ميرا؟ سكري هذا سكري. اوه سكري ما شاء الله. التعاون اشوف ان شاء الله. التعاون عنيزه ولا بريدة؟ هذا بريدة بريدة. طيب تحفة. ممكن بكرتون. زين الحين بقول لهم ناخذ معنا السيارة. بالطريق واحنا راجعين ندق بهالتميرات. نوصل عندنا سكر. ما اعطيناها واحدة. نعطيهم؟ خاف يجون يدهمونا. اويلاو. المشكلة اويلاو طبقه يعني في الصوت ما ينفع بصوت عالي. ترى يوسف هذا ال vlog اتوقع بيخلي كل اهل عنيزه يكرهوني. يا جماعة انا مبدئيا اي شيء يطلع في ال edit، هذا ال edit ترى ما لي دخل، حتى ما اراجع الفيديو هو ينزل على طول. هذا ايش؟ طحينيه. وانا نمت 4 ساعات. طحينيه، كل الفصمه وغمسها بالطحينه. ما تبي كنتاكي بعد؟ يا ليت والله. احنا كله زي بدر. بدر فهد هذا مين نسراوي؟ ما في هذا نسراوي. بشتري لي ارض، مزارع، نخول، تميرات لا نهائية، وابدا اشتغل وابيع بهالتميرات، ابو ال social media، لما نروح نشيل معزان. في غنمه صغير sheep لا تاخذ فيه. ابغى هذا يودي شوف خيول، هذا غزال ما شاء الله. كله ابغى اشيل الباء بس اخاف يخري علي. لا ما راح اخري عليك، بس سميه انت. بسميه تسلم. يقول لك يا شارب القهوة اشرب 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 ياك هذا انت جنيزه. يقول لك يا شارب القهوة يا طعمها المر، سوي diet لا تاكل خبز كل بر. قعدت اسحب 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 وقعدت اجر، قالت لي انت اللي ابو مالي، قلت لها انقر. سلامتكم. بدق على امي اوري عنيزه. بعدين الحين يسوون edit جمال القصمان يحطوني، ما لي دخل ترى. كلم امي ثواني. هلا يما. هلا. شوفي عنيزه. ها ديرتك ديرتك. تبي اليوم؟ اجي وين؟ اقول لك بعنيزه انا. اهلا اهلا. قعدتك الملوخية يما عنيزه. عنيزه اي. يا بعد حي. يا بعد حي. عندهم سينما. وين عنيزه؟ تحفة تونا واصلين. هذه مزرعة الفهد. ما شاء الله عليك يا الله. ايه هناك عندهم غزلان. ايه الفهد. اي ما شاء الله عليك. يلا يلا يا ليل انكبت القهوة علي الحين بيطلع ثاني مرة كني شاخ من اخر vlog. عشان نجيب wet wipe. كله هلالي ما شاء الله، كله هلالي. كله هلالي. هذا نصراوي. اتوقع الفهد كلهم هلاليين. شوفه صور وجهه وبعدين صور وجه ركان عشان تعرف النصراويين. للاسف للاسف الصدق فيهم قبول. فخمين ما نختلف. لكن شوف الهمر. الهمر اي رهيب والله العظيم. اقسم بالله موتة صدق. روح عيش عيش. كيف؟ تعال معنا. ولا اعطني مكان، اعطني مكان عزيز. انزل؟ انزل؟ يا بدر بدر روح اللي تبي. ولا بسم الله وش ذا؟ كنا تريلا. ايه انت قاعد تسوق همر صغير ترى على فكرة. يضحك. والله يضحك. وين تبي نروح؟ ودنا عند الغنمات. الماء. يرقل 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 يرقل. يا ويلي يا ويلي، وين تبي نروح؟ عند الغنمات. هذا شغل والله. شوف هناك الغنمات ندور. ها والله تسويق طبعا. خلاص من بعد بالبورش صرت اتمكن اسوق اي شيء. ما شاء الله تبارك الله. والله جدع، والله شيء. شوف بدر طالع ادعسه. انتبه. اسويك والله، خلاص تعال. ما شاء الله، شوفوا يا جماعة، شوفوا الخيل. شو اسمها؟ هذه دموع. دموع. ولد. شوف ما شاء الله، يمشون مع بعض. شوفوا يا جماعة، ما شاء الله يا جماعة، هذه حفيدة أغلى حصان في العالم. شوفوا، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ها، لقينا شيء اغلى منك. عنيزة we have sheep. إيه؟ You know sheep? Yes. It's غنم. Yes. Small غنم. It's like this lamb chops. لا. Lamb chops. لا، lamb chops، إيه. This for dinner? هذا لا لا لا. في التربية. اه، living. هذا if we you are hungry، عرفت؟ تعال، ما خلينا نشيل واحدة. اوه، سهل. okay، هاي هاي، اغرب يوم في حياتي. شوف شوف، روح لابو قرنين. تعال، لا، ميو، كيف نادي هذا؟ كرب، هرب، فقع. هذا اللي حربهم. شوف شوف، يلحقونه. شوف ذاك ما درى. يلحقون بعض اخويا. شكلي بسوي لي مزرعة، الصدق حبيت الموضوع. في نعيمي، روح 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 عند اخويا هنا. يبي لها، تدري وشو؟ شبت نار، شبت نار. يبي لها شوايه خليج صدق. هنا عندهم in Aneza they have this golf grill، golf grill. Yeah، with the brown rice with سد chicken. حلقك يا شيخ. خليني نكمل لك الجولة. Here in عنيزة we have in عنيزة camels, camels, horses, horses, اي، sheeps. oh wow. هذا حقتي. Hey. We have ركان. This جداوي، this like he doesn't know this، only beach، only بحر. ليش تكلمت انجليزي طيب كل لأنه جداوي. جداوي ما يفهم علينا. لا والله. ما لدي درجة. طيب، اول شيء زوط 2026، هذه اول مرة اقول. ثاني شيء لبوب جبناه معنا من 2025، ما تكنسل. اللي بيصدق بيتكنسل هو هذا. شكرا. يلا مع السلامة، تبي شيء؟ اسمع، بقطعها معك انا. قفل ال vlog يا شيخ. كريستيانو، تعال تعال، كريستيانو تعال. هاي كيف اشيل هذا؟ صغير صغير، تعال. كيف اشيلها كذا؟ سوا سوا. قل لي قل لي. يا جماعة، هذا أنا ال goat. صورني، لا تعضني. روح عيش. طبعا يا جماعة، اللي ما يدري، أنا كنت فارس وأنا صغير. إيه، هذا الكلام غير صحيح. امسك. امسك من هنا. ايوه. إيه. يلا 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 يا وحش. طبعا يا جماعة، يلا مجنون، وحش، بس كذا. دور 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 يا وحش. ايه، روح. من وين يا جماعه؟ وانا صغير كنت العب لعبه باربي حقت الحصن، فمحنك انا. يمين يمين. يقول لك يا راكب الخيل، يا فارس احلامي، دورت عليك من الرياض الدوادمي ما حصلتك. اقول اقطع وخس. بطيء انت ولا ايش؟ هلالي انت؟ حيينك انت، بس حصى، لا تدعس عصا. يمين بس، خلاص. لا، ما خفت، ما يمشي اسرع. انزل نفس الطريقه، انزل من اليمين احسن. بسم الله. طلع خيال والله، مو سهل. مجنون. كيف تجربة؟ كان عندنا حصان مزرعة جدي وانا صغير، بس كان احول. بس جدي كان يقص علينا، يقول لنا حصان، بس هو الصدق حمار. اكتشفت بعدين لما كبرت. حيينا. دائما اقول لكم، دائما اقول لكم. وشو؟ في اخطاء بمعلوماتك كلها. هذا الدليل. يعني صح؟ كنت تحسب انه إيه، لهب صح، لهب لكن هو مجنون. للاولاد. يا حبيبي، اهلي ساقوها علي، انا شو اسوي؟ شوفوا يا جماعه، شوف الشفر، الشفر، ما شاء الله. شوفوا يا جماعه، بيت عبد العزيز الفهد التراثي. خلينا نشوف، ما شاء الله. الله يحييك. الله يحييك. هذا عندكم بيت تراثي، كل اللي فيه قديم الا البيت مجدد. يعني يمديك تعيش هنا، وفي مكيف وكل شيء. الله. المقلط او يعتبر برضو هذا البيت يعني يعتبر قصر قديم مقلط. ما شاء الله. okay، لاحظ الزخارف والسقف رفيع عشان اذا شبوا النار هناك الدخان يروح فوق. وهذا البيت من برا. خليني اوريكم من برا. كذا. ما شاء الله. جماعة، تخيلوني في شارع العشاء الموسم الجاي، MBC دقوا علي. ما شاء الله، ما شاء الله، ترى رهيب، مؤدب مؤدب. لا تخاف، لا مؤدب. توني انا ركبت محترم. هذا ركبه magic، خلي يشوف المحترم. يلا تبون نروح العشزية البحر؟ يلا. بحر عنيزة. هو صدق بحر ولا عشان في مويه؟ الحين فهمت سالفته، هذه بالطريق. okay، لا لا يحترق المحتوى. والله بحر حقيقي. كم التعداد السكاني في عنيزه؟ حوالي 200,000 250. اوه ما شاء الله، وين متخبين؟ ما زلت بيوت. كيفني يا جماعة، هذه يسمونها السياحة الداخلية. نعم. شوف شوف الزين، شوف الزين كله. قاعد تسافر وتركب طيارة تجيك مطبات هوائية وتخاف. احس ارتحت نفسيا، كنت احتاج هذا الشيء اليوم. هلا بالوحش اللي بيرجعنا، النعيمي، صديق النعيمي. صديق النعيمي. انا ترى على فكرة ما فيني حيل، انا لو دفيتني نمت. هذا اللي يسهر، قلت لك لا تسهر. ما سهرت، بس انا ما انام بدري. فهد هلا. شو شغل اغنية؟ لا طبعا ما شغل صمون، شغل صمون ينزل. ما شاء الله فيها طاقة، ما شاء الله ما تهجد. احنا حاليا متجهين الى بحر عنيزة، يقولون في بحر، يقولون في jet ski، يقولون هناك يمديك تسوي tan، فالحين بنروح نستكشف ونشوف ايش في هناك. وين اغراض ال tan؟ بالدرج موجودة موجودة. اي نعم اي نعم. هذا سبايدر مان، كان ودي اجيب حصيصة ولكن ما جبتها. شوف الحين انا ب Defender، لابس نظارات بس الكارتير بالسيارة، هذه نظارات السبك وحاط جل، فانا مستعد. شوف كذا والله بحر، ول شوف السيارات. هذاك jet ski يا جماعة، كيف كذا؟ هذا غميق ولا بس كذا؟ لا تغرق هناك. ول صداع والله صداع. في بليلة بعد، يا ويلي والله تكيه عينهم. بحر حقيقي يا حبيبي. ما شاء الله. عمرك سمعت انه بالقصيم في بحر؟ انا سمعت بس الحين شفت. يا جماعة ايش هذا؟ وريحة فطاير، أول ما أسمع ريحة فطاير في بحر. شوف أمسك المي. اي والله مي. والله جدخ. يلا. تخيل. والله يا جماعة شيء. This is Oneza Beach. This other side you got Nikki Beach Oneza. Yes. Yes. And then you got Rixos Oneza coming opening soon. شيء والله. And we have سبايدر مان. This is buffet. شوف في بدر، في عنيزة وبدر، يعني شوف صداع. انت من عنيزة على فكرة. الا انت من عنيزة، يا بدر من عنيزة، من عنيزة بس هو ما يعرف، هو اصلا ما يعرف هو من وين، ان شاء الله بنبحث في الموضوع. ها بدر سباحة؟ يلا امشي. شوف شوف. يقول لك يا عنيزة يا بحر غرقني، جيب الماي حطه بايدي وشربني، تسمع الصوت اذا ما تسمعه سمعني، انا زعلان تعال عندي وطبطب لي. وسلامتكم سلامتكم. يلا تكفون بسرعة. ايه افتح عطني. لا لا يطيح لا يطيح. اتركه اتركه يا غبي اتركه. هذا باتمان. وش ذا بعد؟ هذا كل شيء الا تكفى. يا جماعة اخذنا باتمان معنا، بنطيره اليوم ان شاء الله. لابس عباية. في معصب؟ ما ادري والله. يلا تاك معنا. شوف شوف باتمان. بعد شوي ترى برميك، شوف اذا انت تطير ولا لا. ناظر ناظر المنظر. هذه نهاية الفيلم. هنا يموت البطل. واسلم. اوف مايلة هذه. شو؟ بجي حاطه بدر. تعلم علي منه vlog هم طعيم الايس كريم. صاد جان. ابي ثنتين زيادة. ما في حركات زي تركيا سوي كذا ها. انا والله واو. ايه هذه الحياة. ايه واو ابغى بالله. ايه ايه ما عليك، بس ابغى طاولة كبيرة تكفى. قل له شخصية مهمة جاية. جاية شخصية مهمة. اي نعم. صمولي. نعم. خلاص تهم. اتوقع عنيزة كلها عرفت. وال مو موجودة اليوم. اي والله. تبي؟ بس مو بقدام، انا ما ادري وينه، هو هنا. شكله ما فيه اليوم. طيب يا جماعة احنا الحين وصلنا قهوة عنيزه، طبعا لازم كل vlog شو اسمه اسافر فيه اماكن، اسافر كل مكان اسافر فيه اماكن لازم اجرب القهوة، فالحين قالوا لي هذه اقوى قهوة في عنيزه. شو اسمها؟ ساج. هذا اعلان مجاني. ما جايبين لنا ضيافة حي عينهم، هذا ايش قهوة؟ هذا welcome drink. وسلام. بس قهوة ولا ايش؟ زي القهوة زي ولا القهوة. انا استكشف؟ لا هذا تستكشفه لازم. okay. كم من 10؟ كركديه. زي الكركديه ايه. بس مو كركديه. وصفه خاصة ما تطلع. والله welcome drink كذا تحسه. معك واحد؟ ايه. تحسب سعادة اول ما شربته صح؟ لا بس مرة جامد صدق. بالعافية. طعمه في كانه iced tea. زيه ايه. هي شوف باين اني مو متعود، شوف كيف ماسكه. السلام وعليكم السلام. هذا ال V60. هذا اي واحد. V60. اي هذا. الحين نعطي ال review لاقوى V60 المفروض اشربه في عنيزه بعنيزه وبالقصيم ممكن. بشكل عام. يلا let's go، بسم الله. لازم رشفه ثانية. يا اول واحدة بس. إيه، أول واحدة. تصحصح. ايه تعطيك إيه. باللسان نكهة. جامدة يا جماعة، الصدق مرة جامدة. احس الحين رجعت لي الحياة. شكرا. حدثني عن كرم رقص مال. تبغى تجرب شيء ثاني؟ ice chocolate. كل شيء ice chocolate. ايه. نسكويك. لا لا لا، احلى. احلى منهم 100 مرة، جرب. كل شيء قاعد ينزل تحت. طب اصلا تبي تجرب؟ قوي قوي. هذا تاريخي صدق؟ والله العظيم، هذا تاريخي. ايش قاعد يصير هنا؟ جامد هذا، عينك مرة على جامد. الشكل هنا. مبدئيا هنا ال diabetes. نعم. تقييمك؟ ما ادري وش هذا. غرقانة. توست توست. لا لا، سينابون. okay، شوف انا لحجي اقول توست، مو متعود. يلا مو مشكلة، بعد لازم اذوق كل شيء. لازم كل شيء كل شيء كل شيء. الله يستر. خنجر خنجر. خلاص هذا الحين حقك. المصور يستاهل يجرب. هذا حقي. ما ياكل اخر شيء المصور. ممنوع، انتبه، لا تعطي لا تعطي. لا لا، ياكل ياكل. عطى المصور. لا ما ياكل ما ياكل اخر شيء. جيب المصور ما ياكل ما ياكل اصلا، المصور ما يجلس معنا، المصور يجلس برا، صورني من برا. يصورنا يلا. من القزاز، يصورنا ازين. يلا اليوم بسمح لك. المفروض واحد يجي يوكلني. لا لا امزح. مو مصدق يلا يعني. انا احب الطبقة بالنص. الاوزونيه. نعم شوف مو حلوة؟ ذبالي ذبيتها. ما سمعت الصوت إيه، يقين؟ إيه. لا عادي. الحمد لله اني ما سمعت. ايه ايه. شوف انت فكر بس بدون كلام. واحد قوي للرياض بالطريق مطعج. جرب ذي. لا لا ما راح اكل ما راح اكل. آه، كنت okay. تاخذه. لا لا لا. قهر. سمعت؟ سمعت الصوت. يا رب انهم يسمعونه. تاريخية والله العظيم، والله العظيم مو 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 مبالغة. مبالغه. نعم كل شيء قوي. يما يا جماعة اقسم بالله هذا لو في الرياض والله ما ارحمه. اي والله ترى مو باعلان، ما في شيء جيبي صدق. okay يا جماعة احنا الحين جينا الجادة، حلو؟ اخذت قهيوتي ورحت الجادة، جاي اشوفكم اهل عنيزة الى البيت. من عنيزه خلاص. شوفوا يا جماعة الجادة. الجادة هذه كانت مزرعة. هذه مزرعة حولوها الحين حق الكافيات. حولوها صارت بيت شعبي، حولوه كافي. الله اكبر عليك. نعم. بيت شعبي حول البيت الكافي. ما شاء الله ما شاء الله. شوف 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 يبا، شوف شوف شوف، والله شغل. والله بسوي مزرعة واحط لي نخل و و و و و وانتج بهالتمر وابيع واصير رجل اعمال يا رب. يقول لك فوق النخل فوق يابا فوق يا. شوف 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 ما شاء الله. ما عندك معلومات زيادة عن المكان؟ اعطينا. والله الصراحة ما عندي معلومات تكفي يعني بالمجال. فمو مجالي هذا، انا مو مرشد سياحي الله يسعدك. إيه. طبعا يا جماعة النخل هذا صار له 900 سنة تقريبا. لا 34 سنة. انا ترى اعرف النخل تزودت صدق، يعني اكبر مني. دايلر كيف جابوه؟ هليكوبتر، غرزوها واحدة واحدة. حي عين عنيزه والله يا جماعة. شوفوا المكان كيف جداخ. ما ابغى اسبب ازعاج بس جداخ. نبغى كذا بالرياض جلسات ارضية يلا نبي نشتغل. اي صح، امي سوت لي side quest، قالت ما ترجع الرياض الا كليجة. جايب كليجه وتمر. لا كليجه بعد شوي بنروح نشري كليجه. تمر لا لا ما عليك، التمر ترى نكفط من هنا ما عليك. بطة وش ذي ننفض. تكليجه. شوف هذه طيب. والله ودي اتم هنا والله، والله اي مدينة اروح لها ابغى اتم فيها. المهم يا جماعة احس ان حان الوقت اني اروح الرياض، بس قبل اروح الرياض في مهمة جانبيه. امي قالت ما ترجع الا لو انت جايب كليجه، واروح اجيب كليجه وارجع الرياض. انا بمسك خط سحس ارجع الرياض لان بكمي قالت تعبان. اخر مرة نجيبه. اكتبوا لي تحت في الكومنتات اسم نقترحه انه يجي معنا وهو يصير الكابتن، اكتبوا لي. وين الطلعة؟ سحس وينك؟ يا جماعة الحين احنا راجعين الرياض باذن الله، بس قولوا لي هل نكنسل سحس ولا وش تحسون؟ انا احس نكنسله. سحب كذا سحب علينا والحين لازم انا ارجع ثاني مرة 3 ساعات، انا جايبهم 3 ساعات، والله هذه قلة ادب، انا الحين معصب، لا احد يتكلم معي. بكمي واحد ما في ابكم من كذا، بس يا ابوي شغل اغاني 3 ساعات عادي easy easy. على الخطة ونطبق ما في احد في البال. صب لي شاي خلني اشرب شوي شمني بالبيت طول وانت تفكر شيء. يا خروفي يا خروف. ما لا كذاب. يوسف cut يوسف cut. استخدم اللقطة دي. cut.